الشامي الشامي الشامي، كل يعني المعجبين والمعجبات، ما يعني الواحد هيك بيقول اف، هالشاب يلي خرق وعمل هالظاهرة. حتى أنا جوا هلأ كنت بالمكتب، يعني سمعت الضجة قبل ما أعرف إنك أنت وصلت. أهلا وسهلا فيك بالنهار. فيك يا حبيبة قلبي. بالبودكاست. دايما هيك سؤالي to fill your strap، إذا أنت بتحب تعرف عن حالك على طريقتك، كيف الشامي بحب يعرف عن حاله؟ بقول إنه شاب عمره 22 سنة، هاوي، بيحب الموسيقى، ما كان عنده معرفة أصلا بالقواعد الفنية ليتبعها، ما سنحت له الفرصة ليتعلم شو هي القواعد الفنية ليتبعها، فشكل قواعده الخاصة وانطلق بالموسيقى وعمل اللي هو بيحب يعمله، وهينا هون. شكلت قواعدك الخاصة بكل شيء. Yes. يعني من انت وطفل ومشكل قواعدك الخاصة، صح أو لا؟ صح. اليوم عمرك 22. صح. بس من عمر 9 سنين أو يمكن قبل، هلأ رح تخبرني، مشكل هالقواعد الخاصة. ورح بلش من هالسؤال. Okay. بنتي اللي عمرها 9 قالت لي شو اسمه؟ وقفت هيك أنا وإسراء زميلتي، وبعدين هيك قلنا رح نسألك السؤال، شو اسمك؟ اسمي عبد الرحمن فواز. Okay. هالطفل اللي كان اسمه عبد الرحمن وبعده اسمه عبد الرحمن، واليوم هو الشامي اللي كل هالناس اللي بتتابعه بحبوا أغانيك، وفنان وظاهرة على وسائل التواصل الاجتماعي. مين هو؟ ما قلت لك هو هذا الشخص يلي يمكن الدنيا ما عطته الفرصة ليتعلم القواعد، فلما شكل قواعده الخاصة صابت. وهذا الشيء مش بس انت اول ما قلتي لي باول عادتنا قلتي لي بس تسمعين بتقولي اوف، مش بس انت بتقولي اوف، انا اللي بعدني عم اقول اوف. هذا الشيء مش بس مبهر لإلك، هذا الشيء مبهر لإلي. كنت عم بحلم، كنت عم حاول، كنت عم خطط، بس لما بنلمس النتيجة حتى انا بعدني عم اقول اوف. عم بتقول اوف، هاي الاوف مسؤولية كبيرة، وعمرك 22، وهيدي الاوف فيها تكبرك وتكبر أكتر أكتر. قديش بتمسك على حالك وبتشتغل على حالك تتضل على الأرض؟ لأنه اليوم أنا هذا الشيء بهمني عبرك. في كتير شباب أو ناس بتكبر وأكبر بالعمر، بيصيروا مش قاشعين حالهم وبينسوا، وبس يرجعوا على الأرض بياكلوا الضربة. قديش واحد لازم يبقى نفسه؟ لأنه هذا الشيء بخوف، فهي الأوف بتخوف ومسؤولية كبيرة بتخوف. بين إيديك. كنت بعد كل شيء كبير بصير بحياتي، بعد كل شغلة كبيرة بتصير بحياتي، لما بدي أدعي لله ما أقول له يا ربي التواضع، أقول له يا ربي عدم الإدراك، ما تخليني أدرك، لأنه إذا بدي أدرك وأفهم اللي عم بيصير مستحيل يحملني راسي. فكنت عم بدعي إني ما أفهم، بكفي اللي حوالي اللي بوثق فيهم يفهموا ويوجهوني صح. أنا ما بدي أفهم، أنا اتركني عبد الرحمن، لأنه بمجرد ما فهمت مستحيل يحملني راسي. بتصير بهذا المجال وبظرف سنة أو سنتين بتصير أشياء كتير كبيرة. يعني مثل كنت عم بسأل حالي شو يعني الناس عم تقطع كتير كيلومترات وعم بتنط على مناطق عالية، مش لتأذيك لأنه بتحبك. بس تعدي وتسألي حالك هذا السؤال أكيد بده يتملكك الإيجو، وأكيد بده يتملكك الغرور بدون ما تحسي. فشو يعني؟ فكنت عم بدعي الله ما بدي أفهم، ما تفهمني هلأ، ليصير مخي قادر يفهم ويتحمل اللي بده يفهمه. فهمني. رح تضل تشتغل على هالشي تقدر تحافظ على التواضع وما يكبر الإيجو، لأنه أيام الإيجو بيصير العدو تبع الإنسان وبيروحه. أول شغلة فهمته بهذا المجال إنه مرض أي فنان أو اللي ممكن ينهيه مبكرا هي بعض الأشياء الشخصية، اللي أغلاطه الشخصية مش المهنية. المهنة بتحمي أحيانا إذا اشتغلناها صح، والغرور. ف الاثنين بعتقد اني انا محافظ على حالي فيهم لحتى ما اوقع فيهم. ودام عندي هاي الفكرة من كتير بكير انه انا بدي احفظ حالي واحفظ مهنتي، لانه انا كتير بحترم اللي انا بعمله. بعتقد ما بعمري بوصل لهي النقطة. بدي ارجع لطفولتك، بس قبل ما ارجع لطفولتك وقبل ما بعدين احكي عن المهنة والمستقبل، مش رح سميه جنون، بس في ظاهرة يلي هالشباب والصبايا يلي بيطلعوا على المسرح، يلي الجنون هو الشامي، يلي بس بدها تغمرك، يلي عم نشوف على يعني عم نشوف على ال social media يلي تركها خطيبها ومستعدة ما عندها مشكل انه يتركها خطيبها بس لانه هيدي الصورة او هيدي الغمرة. يعني هالحب كله كيف قدرت، كيف وصلت له، كيف صارت؟ يعني شو بتفسره؟ وقديش بتقدره؟ شو بتقول للناس؟ كتير سائل حالي عن ليه؟ ليه؟ انه okay بعمل موسيقى، في كتير بيعملوا موسيقى، عندي ابداع، okay في كتير ناس عندهم ابداع، ليه؟ شو في؟ ولا مرة وصلت لنتيجة مطلقة، دايما الامر كان نسبي، بس يلي قدرت اعرفه انه هن بيحسوني قريب منهم. لما بنرجع لنقطة القواعد الخاصة، انا بحاول افسر الامر من جهتي ليه، فبقول يمكن لاني لما شكلت قواعدي الخاصة، هاي القواعد خلتني كتير قريب منهم. ما اتبعت المعتاد بين الفنان وجمهوره، لا انا قريب منهم، بفتح live كمان على ال story، بطمن عليهم نجحوا بالمدرسة. تخيلي انه في عشرات منهم انا بطمن عليهم على الانستغرام وبيطمنوا علي. انا ما في غيب يومين عن ال social media، لازم بصيروا بيحكوا مع رفقاتي، بيحكوا مع الدنيا كلياتها، بدقتهم انه في يكون راخية مثلا، لا بس في علاقة اقرب من كونها في تأثير معين، هن إلهم تأثير على حياتي وأنا إلي تأثير عليهم معين أكبر من فن بعتقد. لهيك بمرحلة من هالمراحل الجديدة صرت أعتني بثقافتي وبشخصي، لأنه عرفت إنه هن بيحبوني أنا ولازم أنا أهتم بي أنا أكتر من فني. مش يعني أهمل فني، لا، بس يعني لازم أهتم بي أنا وهن بيحبوني أنا. فيهم يسمعوا هاي الغنية على يوتيوب، وفيها بعد ما تسجل حفلة يسمعوها، بس عم بيحضروا عم بيجوا من كتير بعيد ليشوفوني أنا لأنه بيحبوني أنا. فلازم أهتم بهذا الأنا لحتى يكون ما في شي مثالي بالحياة، بس يكون أقرب للشخص اللي كتير منيح، إذا هن عن جد بيحبوه، إذا بدهم يتمثلوا فيه يكون حدا منيح. قد إيه مهم اللي عم بتقوله، اهتم باللي أنا، بالشخص اللي أنا هو أنا. واليوم جيلنا بنتخانق معه، يشتغل على أنا، على شخصيته، على تعليمه، على تربيته، على حياته، على تطوره بالحياة، على كيف يقشع الأمور. يمكن كمان مثل ما أنت عم بتقول، يعني أنت فنان، influencer، مشهور، موجود، عم تتعاطى مع هالجمهور، بدك تكون مثل لإلهم، مش إنه أنت بس بتغني. وهذا مثل لأنه هن في كتير بيعتبروا كل شيء صار هين من وراء ال social media، أو الواحد فيه يوصل بسهولة من وراء ال social media. وهذا رح نبلش بحياتك هلا، بعدك عم نتأخر لأنه كل شوي بتخبرني خبرية أهم، بتقلي جملة أهم من الثانية. قديش هذا الشيء الواحد يشتغل على الأنا، على الإنسان، على حاله. كنت عم بحكي معهم هيك، أنا بحكي معهم كتير على الانستغرام، باخد أسئلة منهم وبجاوبهم وهيك. فكانوا عم بيقولوا لي على فكرة إنه إذا أنت بتعيش كتير فنيا أو ما بتعيش كتير، فقلت لهم الفكرة اللي كل شيء عم باخده جديد لأنه الحالة أصلا كلها جديدة، فعم بتعلم أشياء كتير بسرعة. فقلت لهم إذا بدكم تعلمت إنه كان عندي إيمان بالفن، بس تعلمت من التجارب التانية إنه لازم ما يكون الإيمان المطلق بالفن، لازم يكون الإيمان أنت بنفسك. إذا أنت مآمن بنفسك ما فيك بقى ولو نهار. الفن بيقولوا خوان، مجد باطل إلى آخره، بس أنت مش خوان، أنت مش مجد باطل. أنت إذا بتثقف حالك وبتشتغل على حالك وبتطور نفسك وبتكون إنسان منيح على الصعيد الشخصي، أنت بتعيش. وقديش هذا الشيء صار أكتر، يعني بدك تشتغل أكتر على حالك لأنه عندك شغلك يلي هي الموسيقى، وتشتغل على موسيقتك وشغلك ومهرجاناتك وحفلاتك، إلى جانب إنك تشتغل على حالك. يعني هذا الشيء كتير صعب. إيه؟ وفي يعني دائما في مسؤوليات لكل إنسان، بالأخص لما بيوصل لمرحلة معينة من المجتمع، بيكون له هاي المسؤولية، عنده هي بيكون عنده مسؤوليات، حتى أحيانا تفاصيل صغيرة بس بدنا نعتني فيها، علاقتنا مع الرفقة، علاقتنا مع العيلة، علاقتنا مع الناس اللي بيشتغلوا معنا، علاقتنا مع جمهورنا. بيفكروا إنه الفنان تغير، هي الحقيقة إنه هن بيكونوا عم يتغيروا حوالينا، ونحن بدنا نكون دائما عم نستوعبهم لأنه الدنيا عم تتغير. ففي كتير مسؤوليات للفنان. نهار بتصير شايف حالك وثقيل وما بدك تتقرب من الجمهور، شو رح تحب حالك أو رح ما توصل لهالشي؟ أكيد لا، وما بعتقد إني بيوم من الأيام حوصل، لأنه بقول لهم جملة دائما إنه شكرا لأنكم هون، لأنه بالمطلق بسببكم أنا هون. طلع هيك بالكاميرا، شو بتقول لكل المحبين؟ انه دائما مثل ما قلت لك بقول لهم اياها، انه حرفيا لو ما انه هن موجودين، لو ما الحب اللي بيعطوني اياه ما في يكون هون. كل الشيء اللي انا عايشه وكل الاشياء الحلوة اللي انا اخذتها بحياتي بس لانه بيحبوني. طب اللي بيحبوك شو النصيحة اللي بدك اياهم انه يمشوا معك فيها؟ آمن بحالك انت وبس بحالك انت، ما تسمع حتى لو انت بنظرك هذا الشخص كتير قريب وعم ينصحني، نفسك هي الأصدق دائما، وهي الأعلم بحالك وأعلم بقدراتك. فدائما انت كون مصدق نفسك وعرفان شو بدك واتبع للآخر، ولو أخذتك لمكان مش اللي بدك إياه 100%، بس بتكون وفيت لنفسك، لأنه نفسك هي الوحيدة اللي حتوفي معك للآخر. حلو. عمري 9 سنين أو أصغر، من وين بدك تبلش تحكي؟ 9 سنين هي اللي بلشت، يعني قبل ال9 سنين. شو بتتذكر قبل ال9؟ مبلش لكل حياتك، خبرني إياها. قبل ال9 كنت إذا بدك ولد كتير هادي. أمي كانت تحطني على الكنباية لأحضر على ال TV، ممكن ضل 7-8 ساعات بدون ما أتحرك، بس عم بتفرج. هذا الولد كتير هادي، كنت شاطر بالمدرسة، وعائلة متماسكة وما في أي مشاكل بحياتنا أبدا، كله منيح، إلا أني هيك شوي مختلف. هذا الاختلاف كان باين من عائلتي ومن كل الناس إنه أنا شوي غير. بس كل شي تغير وكل شي صار لازم يؤخذ بمحمل الجد بعد ال9 سنين. كل شي قبل طفولة لذيذة، وبعتبر إنه طفولتي كانت حلوة، عائلتي منيحة وحياتي منيحة ونحن وضعنا المادي مش سيء، كنت أحصل على اللي بدي إياه تقريبا، وكل شي كان منيح ودراستي مرتاح فيها. بعد ال9 سنين بلشت تتغير الحياة، لبلشت الحرب السورية. هون بلشت أفهم إنه لا، أبي دايما بحمله هذا الغلط، بقوله إنه كنت معيشنا بال la la land، ما بنعرف الدنيا. فلما بنكبر شوي أو لما بإجا بعد عمر ال9 سنين إنه بحس بدي لومه لأبي إنه طلع في كذب بالدنيا، ما ليه ما خبرتني أنت؟ ما كنت بعرف إنه في كذب مثلا. في اشياء صرنا بدنا نفهمها عن جد. قد ما كانت حياة مثالية قبل هذا العمر، في اشياء كتير صغيرة وبديهية بس لا ما كنت عارفة انه هي موجودة بالدنيا هالقد. بيك ما كان عم بكذب عليك. هلا كان عندنا مقابلة مع عالمة نفسية عم بتقول مضطرين بهيك عالم ببلدنا ببلدان مثل منطقتنا انه نكذب على اولادنا تما نحسسهم هالقد ونحملهم هالقد اوجاع ومصايب، لانه دائما عنا صفحة ورا الثانية من المصايب. فيمكن كمان بفهمك، بس انه يمكن هذا الوضع المنطقة كلها للاسف اللي عم نقشعه وبشاعه الحروب كلها اللي عم نعيشها. ايه بس كنت بتمنى اكون مدرك اكثر من هيك، لانه او يمكن بقول الحمد لله لانه اجت بهي الطريقة وهيك مثل الكف. كنت سمي كل درس بحياتي كان مثل الكف، فبقول اني تعلمته بصم، ما بقى بغلط بالدرس، حفظته. كل رحلة لجوئي بعد ال9 سنين وكيف كنت وما عم بفهم هلا أنا راجع، هلا أنا رايح للأبد، حارجع أشوف حارتي بعد 3-4 أيام وخلص بتنتهى. بس اللي صار إنه كيف مجرد أيام كنا كتير رواق وصار في حرب، وكنت عم شوف أشلاء وشوف جثث بحارتي، وشفت ولاد حارتي الناس اللي أنا كنت عم بكبر معهم مرمعين بالأرض لما أنا فت على الحارة، وجثث ودم، عمري 9 سنين. ولما طلعنا وكان عم بيقول لي أبي إنه لكم يوم بنرجع، ومر على هالكم يوم وبنرجع شي 13 سنة. وكنت أول 13 سنة وأنا مآمن بإنه بعد كم يوم بنرجع. لا ولا مرة فقدت إيماني بالمطلق، لأنه أول ما صارت الحياة صح معي رجعت. أول شي قررت أعمله إني أرجع سوريا، وما بعرف ليه، نسيان أغلب الأمور. طلعت 9 سنين وشكلت حياتي وشبابي ومراهقتي وعلمي كله برا، بس ما بعرف ليه إنه يمكن صار عندي هذا التحدي إنه إيه كم يوم ومروا هدول، لا بس أنا عن جد بدي أرجع. قد ما مر وقت بدي أرجع، ليه ما رجعت؟ فما كانت رحلة سهلة هال 12-13 سنة، وكانوا قاسيين. مو بس علي. وأغلب الأشياء اللي بكتب عنها ما بتكون بتمثلني بس أنا، بتكون بتمثل أبي، بتكون بتمثل أهلي. لأنه كنت طفل براقب، يعني كنت أقعد بالبيت ما بحكي ما بعبر، بس براقبهم، براقب أبي شو مشاعره، وبفهم أشياء يمكن ما لازم أفهمها. إنه ليه بدي أفهم إنه أبي بعد كل اللي بناه بحياته، هلا عم يرجع يبني ببلد جديد من أول وجديد. ولد عمره 11 سنة، 10 سنين، ما لازم يفكر بهالجوانب هي. بس كنت عم فكر بأبي شو عم بحس، وبأخي اللي ماتوا رفقاته، وبأخي الصغير اللي عم يكبر ببلد لجوء، وبأختي وكلياتنا ما حدا عرفان شو مصيره، ما حدا فهمان شي، وبقينا ما فهمانين شي. ورح نضل مش فاهمين ولهلا ماني فهمان شي. من يومين كنت عم حاكي أخي بألمانيا، عم لهم نحن رجعنا، فبدك ترجع، وعنده هي الشقف بالنص، بنى أغلب حياته بألمانيا وبس أهله تحت، بس هو حياته صارت بألمانيا. فلحد الآن نحن مشقفين. أنا جزء مني بقي بتركيا مثلا، وجزء مني بلبنان، تعلقت بهالبلد كثير، وبسوريا، وأهلي بسوريا. في صار في تشقفنا كل حدا بميل. وآخر هيك مكالمة جماعية مع العيلة قلت لهم فقدوا الأمل من إنه نجتمع، لأنه بقت المشكلة مش أحداث، مش أشياء، بقت المشكلة نحن. تقسمت حياتنا وتفرقت مشاعرنا تجاه الأشياء والبلاد، وما بقى فيها تنجمع بحياتها. حنعيش هيك للأسف. إنه هيدا حياتنا كلنا هيك، هيدا ظروفنا كلنا الموجعة والمؤلمة والصعبة واللي كلنا مشقفين. كل هالشعوب، شعوب المنطقة عم بتعيش نفس الشيء وعم بتضل عايشة بهيدا الوجع للأسف. للأسف، عن جد للأسف. وإن شاء الله عن جد نحن وعم نحكي ما نعود نشوف ولا حرب ولا نشوف ولا إنسان عم بيموت ولا نشوف بقى ولا مصيبة. إن شاء الله نوصل لهالنهار، شي نهار بالحياة. تركيا، خبرني عن تركيا. شو عملت؟ أول سنة من تركيا كنت بدي أدرس، بحب الدراسة وفت بالمدرسة. بعدين هذا اللي كان أوائل الكفوف تبع مش مثل سوريا. أنا سوري، بلشت أفهم شو يعني سوري برا، مش يعني سوري جوا. كلمة سوري برا كتير بتفرق عن السوري اللي أنا بعرفها، عن اللي تعلمناها بالمدرسة، اللي كلها مجد وقوة وقومية وعراقة وأشياء حلوة. بس كلمة سوري برا كتير بشعة للأسف. فبلشت أفهم شو يعني أنا سوري برا، وكل شي صار برا البيت بشع، كل شي. بس كنت عم كفي، ولأني كان عندي خصلة إنه أنا حابب وقف الدعم مع أبي بهي الفترة. ما بعرف إنه كنت صغير، بس حبيت اشتغل، أنا اللي طلبت واشتغلت وانخرطت بالمجتمع وتعلمت اللغة التركية تقريبا بثلاث أربع شهور. وهذا الشيء اللغة التركية صعب إنه تعلمتها بسرعة الحمد لله. وكنت أول حدا من عائلتي بينخرط بالمجتمع التركي وصير له أصحاب أتراك وبيشتغل ومدرسة وهيك. وكانت هاي السنين رغم صعوبتها عم تمرق. أبي كمان رغم صعوبة الأمر قدر يفتح شغل من أول وجديد وقدرنا ننطلق. لا مثل ما تعودنا، ما في شي بمر هيك بضل بسهولة. بسهولة. لقرر أخي الكبير إنه ما بقى يتحمل الحياة بتركيا وبده يسافر. شو يعني بده يسافر؟ بده يركب بالبحر وبده يطلع تهريب على ألمانيا. هاي الشغلات اللي بنسمعها، نعم. بنسمع عنها نحن، بس انت هلا حتصير معك ما عم صدق. انا بسمع انه في ناس عم تطلع تهريب على المانيا، بس انت هلا بدك تطلع. انا كنت صغير واهلنا كل ما عم بيصدقوا انه عن جد وصل لعنا ما بيقول وصل البلة لنا. ايه، وما كانوا بيسمعوا، خلص بده يسافر. وكان هو اول حدا من العيلة بيطلع. اذا بدك فيني سميها هالفقرة تشتت العيلة. طلع اخي. شفته؟ اكيد ودعته. وصلته؟ لا، بس انه انا كنت معه لحد ما طلع من البيت، انه هو كان عم بيفتل على بيوت الكل، لان نحن عائلة منا صغيرة بتركيا كنا، فكنت معه طول الوقت لحد ما طلع بالسيارة وبده يسافر على مدينة تانية، ومن هنيك بده يطلع. اكيد كنت معه، رافقته بكل الوقت بأورفا. فطلع اول جزء من العيلة، وبعتقد هي كانت شو المفتاح تبع التشتت، وبعدها ما بقى شي يصير منيح بحياتنا. بعد فترة منا بعيدة مات أخي الصغير عمر بحادث سيارة. أسعفته بإيدي وأخدته على المشفى بإيدي، ونطرت 3 أيام ل توفى، وكان عنا هذا الأمل. لأنه أخي الكبير ما كان موجود هون، فحملت مسؤوليات أكبر مما لازم أحملها أو أفهمها بهداك الوقت. كان لازم يخبوا علي، ما بعرف، بس كنت عم شوف اشياء وتابع اشياء كانت كتير كبيرة. وإذا بدك على الصعيد الشخصي كانت عم بتقويك هي القلبة، هي اللي أمي من كم يوم قالت لي إنه حاول، عم بتحاول تفهم شو اللي غير شخصيتي هالقد. أو ما قالت لي جملة كتير كبيرة، قالت لي يمكن بعد ما مات عمر أخذت شخصيته. قد كان عمره عمر؟ 7 سنين، صغير. قد كان عمره؟ يعني 11 12، يعني هيك شيء. هو كان رفيقي، ما كتير في فرق بالجيل. فالأحداث وتفاصيل الأحداث موت عمر جابت الهم للبيت، وبلشنا نفترق. اختي كمان طلعت على ألمانيا، بس مش بهي الطريقة، طلعت نظامي أكتر. وفي اخت نزلت على سوريا، وبقينا أنا وأبي وأمي وأختي الصغيرة. فجأة من بيت كبير وعائلة كبيرة وعائلة مرتاحة ماديا، وأبي تاجر بسوريا، لعائلة آكلها الهم والحزن نوعا ما، وكلياتنا مفرقين، وطول يومنا على التليفونات نطمن على كل جزء وين موزع، أو كل جزء عم يطمن علينا. بس اللي صار إنه في شي انكسر بعد ما مات أخي وتوزعت العيلة، وما بقى بيهمني شي. أنا في وقعدت بالبيت، ومن هذا الشخص اللي بيحب الحياة وبيحب يشتغل وبيحب يدرس وإلى آخره، لا ما بدي شي. شو نقطة التحول؟ وموت عمر. من بعدها؟ افترقوا كل اخواتي. لا لا، من بعد هذا الشيء. من بعد شو صار؟ ايه، كيف تحولت؟ قعدت بالبيت، ما بدك شيء؟ قعدت بالبيت وحرفيا ما بقى بدي شيء، وشي سنة ونص للسنتين ولا مرة قعدت على سفرة مع أهلي بقلب البيت. رافض. ولا مرة فطرت أو تغديت أو تعشيت معهم، لأنه منك قادر تقشع، مالي قادر أشوف حدا. قعدت بهي الغرفة، كل اللي عملته، أنا أخي مات بالعيد، فاجتنا عيديات مثل أي ولد، رحت اشتريت فيهم أغراض تسجيل، وهدول اللي رافقوني بهي العزلة تقريبا بدي أقول لك 2.5 3. قعدت بالبيت بلا ولا شي، ما بطلع على الحلاق، شعراتي كانوا لهون، وما بشوف الشمس يمكن لأنه معكوس نهاري، ففي إنه أقعد شهرين بلا ما أشوف الشمس، 3. لتصدف مرة إنه أقعد مع أهلي على فنجان القهوة، بس ولا مرة صدفت نقعد معهم على سفرة. بهي الفترة إنه كان أبي يقول لي شغلة أنا وصغير، إنه أكتر شي بيكبر الإنسان وبيطوره هي العشرة، المعاشرة. وهي أول شغلة فهمت إنه مو كل شي كان يقول لي يا أبي مثالي وصح. اكتشفت إنه أكتر شي كبرني بحياتي وخلاني أسبق حالي قبل ما أسبق حدا هو عزلتي. العزلة شو يعني؟ عم قضي 16 17 ساعة 12 ساعة بالغرفة لوحدي. شو كنت تفكر بهالعزلة؟ لهلأ بعيونك هيك شو المشاهد اللي بترجع لك؟ إذا بدك كنت عم فكر ببعد ما بعد هي المرحلة، لأنه كنت بعرف إنه قاطعة، بس أنا كنت عم أقول إنه معلش أنت بتستحقها. بس كنت كل الوقت 3 سنين عم ببني أحلام لبعد بس أطلع من هاي الغرفة شو حاعمل. وكنت عم بعمل موسيقى وانشر على اليوتيوب، وكنت عم اقرا، بقرا كتير. وصابني فضول بهديك الفترات للتاريخ، لأنه سمعت جملة إنه إذا بدك تقدر تعرف المستقبل بدك تقرا تاريخ، بدك تقرا تاريخ. فرجعت للتاريخ وإنه شو بدك الخلفاء الراشدين، الأمويين، عباسيين، عثمانيين، تاريخ سوريا المعاصر، حرب عالمية أولى تانية، أزمات اقتصادية سياسية، شو ما كان، الرؤساء وكيف طلعوا وكيف سقطوا، كل شيء سياسي وكل شيء تاريخي قبل 1400 سنة و2000 سنة بالمنطقة كلياتها قريتها أنا وقاعد بالبيت، وكأني معزول عن الواقع، حرفيا معزول. يعني إذا بتسأليني شو كان عم بيصير حولك ما بعرف، أبوك عم بمر بفترات صعبة ما بعرف، أنا مش هون. شو إحساسهم هن كان بهالوقت؟ بعتقد إنه هي أصعب فترة بحياتهم، لأنه ولد مسافر وولد ميت وولد اعتقدوا بفترة من الفترات إنه خسروني. يعني بعتقد إنه بفترة من الفترات هن كانوا معتقدين إنه أنا مني بكامل قدراتي العقلية بالغرفة. اليوم إذا بقول لك الغربة، الهجرة، العزلة، الواحد يكون هالوحدة، الموت، هل كل هالكلمات شو بيعنوا لك؟ هدول الشامي. إذا حدا بده يفسر شو هو الشامي هو اللي عديتيهم. ولا شي منيح شكل جزء من الشامي. كل الاشياء العاطلة والسيئة اللي مريت فيها كانت عم بتقوي جانب معين. لا لما قرر اني انا بدي اطلع من البيت كون جاهز. يعني كل هالصعوبات يلي وصلت اليوم. اي انا اكيد الشامي. انا اكيد، لانه عم بقدر اتعامل مع الحياة يلي كتير صعبة، الحياة هلا والمسؤوليات بمرونة عالية، وكأني بعمل هذا الشي من 100 سنة، كأني بطلع على المسرح من 1000 سنة. كأني مارر بهالتجربة كتير. ما في شي أكيد له رهبة، بس ما في شي حاسني عم خوضه أول مرة. كل شي سهل. هو بمعنى بفهمك كل شي سهل قد ما مرق صعوبات بحياتك. صح، هو أبدا منه سهل. ف كيف فتحت باب العزلة تكون وحدك وقررت تظهر؟ بالعزلة هاي كنت عم يتغير شكلي. أنا كنت شاب هيك نحيف قبل ما أنعزل. بهاي العزلة صرت ناصح، وجانا ضيوف لعنا على البيت، ويمكن لأول مرة بضطر إني غصب عني أظهر، تنخرق خصوصيتي، إنه أنا بدي أطلع وبدي أشوف عالم لأول مرة غصب عني. فكان في إنه نظرة رجل كهف عليه، شعر طويل وسمين وضخم وهيك بيحكي 3-4 كلمات كل 2-3 ساعتين. فلوا طول الضيوف وقلت أنا بدي أتغير، بس ولا شي تاني، بدي أتغير. شو هالكلمة المهمة، لأنه هو الإنسان هو صاحب القرار. لأنه أنا كنت بعرف إنه بفترة أو بوقت معين حقولها وبدي أطلع، كنت متأكد، بس أيمتى ما بعرف. وقلت هلأ إجا وقتها، وطلعت من عزلتي هيك، وطلعت قصيت شعري أول شغلة عملتها، اشتريت شوية تياب. وبس أول فترة كان يصيبني، بعتقد إنه كان عندي رهاب اجتماعي قصير الأمد يعني. طبيعي. كنت بس أطلع من البيت وشوف عالم، علام ضفيري يعلم على إيدي وتكون معرقة من كتر التوتر. وكتير أوقات شكلت عندي عادة ما بمشي على رصيف. ليه؟ لأنه على رصيف في محلات بتركيا بيطلعوا بوجهك، فبيكونوا واقفين عم يطلعوا علي أنا وماشي، ما بتحمل. وعند الرصيف في سيارات، بمشي ورا السيارات على الشارع لأنه ما بقدر أتحمل أمشي على الرصيف. هي أول فترة إني اضطريت أطلع من البيت. بعدين قلت بدي أعمل عملية اللي هي بدي أقص معدتي وبدي أنحف. كان وزني 140 كيلو، يعني صعب إني أنطلق بالحياة اللي أنا بدي إياها. عم بحلم صير فنان بهاي الشي. ورفضوا أهلي طبعا مثل كل شيء. وقررت رغم هيك إني أطلع أنا ورفيقي لوحدنا، ولا حدا من عائلتي طلع معي. وعملتها ورجعت على البيت كامش بطني، قلت لهم عملتها. وبعد شهر شهرين كنت قبل هاي الفترة، بس لقلك في شغلة كتير فارقة لازم أحكي لك عنها. قبل هالعملية بوقت مش كتير بعيد عملت غنية تشيل. هاي الغنية كتير مهمة. مزبوط، هلا رح نحكي فيها كنا. هاي الغنية اللي نقلتني موسيقيا، وبغض النظر عن النقلة هي اللي خلتني آخد أكتر المهنة على محمل الجد وأقول إجا الوقت قوم. وهي الهوية والنزوح. صح. ليه؟ لأنه حسيت إنه الناس اهتمت والناس حبت وسمعت، عم أنا دغري قلت إجا الوقت، إجا وقتك اللي كنت دائما تحكي لحالك إنه حيجي، هو إجا، قوم اشتغل. فقمت وعملت هاي العملية وعملت كل شيء. وبعد شهرين ثلاثة من العملية طلعت من عند أهلي وقعدت ببيت لحالي، وكنت كل شيء عم بعمله هو إني أعمل موسيقى أكتر وطور من الموسيقى وأتعلم أكتب ولحن وسجل وهندس لحالي بالبيت. بعدين كمان نقلت على اسطنبول لحتى أكون قادر صور كليبات أكتر، لحتى أكون قادر أعمل أشياء أكتر. لا طبعا طبعا لازم يكون في لا زلزال. زلزال تركيا. وصلني اتصال انه اهلك بخيمة. كان كل البقايا الاشياء اللي هو عملهم هالزلمة الجبار ابي، عمل هيك شوية شغل وعنده البيت وسيارة واشياء، راح الزلزال. ولانه بعد الزلزال اجى طوفان. يعني كان الامل الوحيد هو انه هالاستقرار اللي شكلناه بهي المدينة وفقدناه. ف اجوا لعندي على اسطنبول، قعدوا معي فترة ورجعنا أورفا. كمان هون تغير كل شي، لأنه فهمت إنه حتى البلد اللي كنت ضامنها إني بدي أعيش فيها وأنا خلص حابة وبحس جزء من الانتماء لإلها، إنه بعرف لغتها وإلي رفقة هنيك وهيك، لازم تتغير. ورحت قدمت. كنت من قبل من زمان كتير بقول بدي أجي على لبنان، لأنه بعرف إذا بدي أكون احترافي وفنان محترف بدي أجي على بلد مثل لبنان، لأنه هي الصناعة فيها كتير قوية. وسافرت من لبنان، بغض النظر إنه واجهتني بعض المشاكل بالسفرة هي، بس سافرت وطلعت على لبنان. هلا ما اجيت على لبنان بطريقة سليمة، ما بعرف إذا لازم ينحكى بهذا الموضوع هلا أو لا، بس بغض النظر جيت بطريقة كتير صعبة وما بعرف حدا تقريبا وبلد جديدة. يعني بتعرفي رغم حبي كبير هلا لهذا البلد، قد ايه صار عندي انتماء له وبحبه، إلا بس إنه صعب تنفهم من أول مرة لما أكون عايش بتقريبا أوروبا. مش من أول مرة لهلا الواحد ما بيفهم. بذكر إنه كنت آخذ رفقاتي، أخذت بيت فوق، كنت آخذ رفقاتي لحتى يوصلوني على الطريق إنه ما في ضوء، كنت خاف. أول شهر شهرين بلبنان كنت خاف أمشي بالطرقات لوحدي، وكل شي كان غريب، كل شي. ونجيتي على لبنان هي كانت بعتبر إنه آخر قلبة بشخصيتي، هي اجت على مراحل، بس آخر قلبة حقيقية بشخصيتي كانت لما اجيت على لبنان، لما اضطريت واجه عالم الفن وأنا عمري 21 سنة. واجهت عالم الفن. بس قبل بدي أسألك، ما خبرتني عن أول شغل كنت عم بتغسل صحون؟ إذا بدك، هو هذا المحل اللي بقول لك إياه لأبي، اللي قلت لك إنه هو كان عامله، بهذا الشغل كنت اشتغل عنده بالمجلة. ليه بالمجلة؟ لأنه هو في طابقين، طابق اللي هو المصنع وطابق المحل. أنا ما في اشتغل بالمحل لأنه بشوف ناس وناس بتشوفني، فأنا قررت إنه أنا بدي اشتغل على المجلة لحتى أكون عم بعمل شي بالحياة. وبهاي الفترات كان في هيك مسجلة بالراديو بالمصنع تحت، فأسمع عليه موسيقى كتير. وأنا أصلا كل حياتي رافقتني الموسيقى، ولا فترة بحياتي ما كانت فيها موسيقى. صير حط لحن وحاول أكتب ولحن أنا وعم بجلي. أحس إنه أنا عم بعمل شيء، عم ملتهي يعني، وبس مخي مو هون. يعني مالي منتبه إنه شو عم بعمل، ويمكن يقطع دوام الشغل كلياته وأنا مالي مركز. يعني بيجي حدا بيحاكيني، بفوت بيحاكيني وبيطلع. انت بعالم. أو إنه كانوا يضحكوا علي شوي، إنه يكونوا قاعدين برا عم يشتغلوا فبيسمعوا صوت غنى من جوا، بس إنه أحيانا ما بكون على مسجلة، بكون حاط السماعات وأنا عم دندنها للتلحينة براسي، فبكون عم غني فبيسمعوها لبرا، بفوتوا بيتساءلوا علي. هاي الفترة ما كانت على فكرة من أصعب الفترات أو فترة سعيدة، أنا بحبها. ما كانت مأساوية؟ لا ما كانت مأساوية، أنا عن جد بحبها، لأنه بقول إنه هيك كان فيها نوعا ما سلام. ما عندي خجل من نوعية شغلي كان، لا، أساساً مخبى. مش عيب الشغل على كل حال. وأنا أصلاً يعني ما كنت بكره اللي كنت عم بعمله، وكنت عم بعمل شيء، يعني كنت عم بعمل موسيقى، أخلصها، أكتب لحن، أرجع على البيت، عندي سماعاتي وأغراضي وتوشيبا رام 2 جيجا، أفشل لابتوب بالعالم، بس مشي حالي. إيه، وعم بتعلم، يعني كنت بهي الفترة عم بلمس تطور الموسيقى عندي. okay، غنية عن غنية عم بتعلم شيء، هون عم بتعلم استخدم الفلتر الفلاني بهندسة الصوت وكذا. إيه، كانت فترة حلوة. عم ننقل هلا على 21 سنة، رسمت خط فن جديد. okay. شو الاستراتيجية اللي عم بتنفذها وشو الطريقة؟ يعني في خط جديد انت رسمته بالفن، يعني حتى في اغاني بيفوتوا يفتشوا على الكلمات يقدروا يفهموا الكلمات. صح؟ فسر لي، خبر لي، خبرني. عم نحكي عن هلا. قلت لي على 21 سنة، هلا انت عمرك 22. okay. ما كنت قاصد انه انا بدي اعمل شيء مش مفهوم، بس اللي كنت قاصده انه ما بدي اعمل شيء كتير مفهوم. انا كنت بدي اكون بالنص، لانه بكره الابتذال بالموسيقى. okay. ما بحب الواضح، يعني مثل اي رسام عظيم بالتاريخ لازم تتأملي باللوحة تبعه لتفهمي مشاعره او تفهمي هو شو بده يوصل لك الرسام. نفس الشيء الفنان او الكاتب والملحن. حرام الفن ينشرب بهي الطريقة اللي كتير شفافة. فكنت دائما باخد وقتي بكل جملة، بكل شيء كتابيا بدي وصله، كنت باخد الوقت الكامل فيه. واحيانا يعني اتعمق زيادة واتقصد انه ايه انا ما بدي كل الناس يفهموا انا هون شو قصدي. يعني مثلا ما في ينتمي للويل بتشيل، ما بعتقد في حدا ممكن يفهمها بهالشفافية إذا ما له معاني من أزمة انتماء بحياته. شو الما فيني انتمي للويل؟ طب قول انتمي لوين؟ مالي أرض يما رفضتني السما يا غيم. شو الويل؟ وطب قول انتمي لوين؟ ومالي أرض يما رفضتني السما يا غيم. ليه ترفضك السما؟ بس السوريين اللي معانين فهموا إنه كان في حلين بسوريا، اللي هو يا نموت يا نكون لاجئين أو عم نعاني من الأزمات اللي جوا. فأنا قلت إنه أنا بقيت لاجئ لأنه ما رضيت السما حتى إني موت، كان بدي موت بس ما زبطت معي، فرفضتني السما يا غيم. هي أزمة انتماء. شاب الشعر يمه، صرنا عبء على الناس وكل أرض رفضتنا. هي ما في حسها إلا إذا كان إنسان فلسطيني أو سوري أو لبناني أو ابن المنطقة. صح. هون كتير فهمان أنا عن شو عم بحكي. كان في يقول إنه والله لجأنا بيها البلاد مدري شو ضلينا برا. كتير سهل هذا الشيء بس مش حلو. حلو إن تلمسنا الموسيقى. هذا اللي أنت عملته يعني بمسيرة قصيرة. الحمد لله. الحمد لله، يعني إنه عمرك بعده صغير وعندك مسيرة طويلة قدامك، قدرت تعمل بصمتك وهويتك يعني بطريق مش رح أقول لك مدروس، بس مدروس، أو يعني عندك بصمة تركت، يعني عم تتركها، عم بتحط، عم ترسمها، عم بتبلشها. ما أقول تركتها لأنه عم بتبلشها. لوين هالبصمة؟ يعني اليوم أنت وين؟ الشامي وين؟ الشامي عم بيطلع على الحفلات، عم بيطلع على المسارح. شو الإحساس بس تشوف ما بحب سميها جنون، بس هالحب وهال هالجنون الحب اللي والتجاوب الناس معك، رهبة المسرح، مسؤولية، هوية وبصمة جديدة، ابتكار. شو الخط من اليوم؟ على صعيد المسرح والحفلات، هي معلومة إنه أنا بس أنزل من أي حفلة لازم ساعتين ثلاثة بكون شخص أبدا مش مهضوم إذا حدا بيقول لي مرحبا. يا ويلي. لأنه بكون عم حاول أفهم. لازم بعد كل حفلة فل وحاول أفهم شو صار. فولا مرة مهما حاولتي تصيغي السؤال لأقدر جاوبك إذا أنا عن جد فهمان لهذا النوع من الحب، فولا مرة بفهمه. لما كنت أنا بأول حفلة ببيروت، صارت أول حفلة لإلي، طلعت على المسرح وكنت عم قرب المس الناس، يعني قرب عليهم، كون حاول قريب منهم، وكنت عم شوف ردود الأفعال. ففي إحدى الحالة يلي إنه دق نفسها أو شي، يعني ما بعرف، لما أنا قربت فأنا عملت هيك. لما نزلت من المسرح وخلصت الموجة، شو بتتخيلي واحد بأول حفلة لإله ونجحت؟ بس عم ببكي. بقيت شي نص ساعة بس عم ببكي، وكل ال team وكل الناس حواليا عم بيحاولوا يفهموا انت ليه هالقد عم تبكي، ما انا ما بعرف ليه عم ببكي، لانه ما ف... ما... ليه... ليه ليه هيك الناس تحبني، ما فيك تفهمي. صح، وده هيدي نعمة. بالنسبة للاستراتيجية يلي هلا عم ببنيها، في استراتيجية انت عم تبنيها، وبعرف انه انت بتآمن انه في شغلك وفي فريق الى جانبك. انا جدا مؤمن من اصدقائك وزملائك. أكيد. يلي هن كمان وجودهم حدك. فهذا موضوعين هيك فيك تحكيني فيهم. فيني احكي عن هذا الجانب من حياتي لما انا قررت امن بالناس اللي حوالي، لانه فهمت انه ما في فنان عالمي او فنان مهم الا ما كان عنده فريق كبير. وهلا تذكرت شي خطر على راسي، قال لي حدا كتير غالي على قلبي، قال لي انه ليه في رئيس دولة عنده 6-7 مستشارين والفنان ما بده يكون عنده فريق وبده يحل هو واخوه كل شي؟ قلت له الحق معك. قال لي الاثنين بيتعاطوا مع الشأن العام، والاثنين من اخطر المهن بالعالم، عم تتعاملوا مع الذوق العام والشأن العام. قلت له الحق معك. فايه ليه انا كفنان عم بتعامل مع شيء كتير اكبر من عمري، ما بعرف كيف تروح الامور. وصارت معنا كتير مشاكل تعاملنا معها نحن والفريق، ما كنت عم بفهم ليه عم بيتعاملوا معها بهالشراسة. ما قصدي انه كنت عم كون كتير شفاف وعم بعمل شيء مثل زيارة بلدي اللي هو كان صداها كتير كبير، ما قصدي، انا نزلت شوف بلدي، ما عندي اي فكر جانبي او شيء، ما بيعني لي، ما بيهمني انتو اللي بيهمكم، انا بيهمني بدي انزل اشوف عماتي، بدي اشوف اهلي. ولكن كان اثر علي كتير كبير واذاني، يعني انا ما عم بفهم ليه عم بتهاجم بهي الطريقة هاي. لو ما كان في فريق حوالي دائما يلي بقعد انا وياه ومنآمن بخطتنا ومنطبقها، ما بكون هون اكيد. بتتقبل الانتقادات البناءة من اللي مو بس بتقبل الانتقادات البناءة، ولا مرة عملت شيء فنيا، لا حفلة ولا غنية ولا أي شيء، إلا ما دقيت لل team تبعي وعملنا نقد ذاتي إذا ما في انتقادات. بتحب تسمع نصايح؟ كتير كتير. مين أكتر هيك شخص بيأثر فيك بنصايحه؟ غسان شرتوني صراحة. وهذا الشخص اللي قلت لك إياه قبل شوي إنه هو بيضل بينصحني. عم بيعلمني إذا بدك، هي أشياء أكبر من المادة وأكبر من الفن، اللي هو كيف أتعامل مع مهنتي وأحترمها، لا تحترمني. هو كان عم بيفهمني شو يعني تصنيف، شو يعني تكون فنان، شو يعني تكون فنان مصنف، شو يعني class A، شو يعني يكون لك احترامك. أنا أصلاً أول ما جيت لعنده ما طلبت شيء، وهذا الشيء كان حقيقي، ما كنت عم مثله. لما سألني شو بدك، طبعاً كيف التقينا أنا وال team، أنا والشركة، كانت صدفة ومش صدفة. بس أنا أول شيء طلبته هي المشورة. قال لي شو بدك؟ قلت له أنا بدي المشورة. ليه بدك المشورة؟ لأنه فيك تختصر لي سنين بدي أضطر أجرب وأتعلم، وأنت مجربهم ومتعلمهم، أعطيني إياهم وأنا بتعلم. وفعلا بغلط هون. مثلا كنت جدا انفعالي، أنا إنسان جدا انفعالي وعاطفي، بتأثر من كلام الناس بمرحلة من المراحل الأولى. فهو يجي يعلمني إنه نحن مسؤولين، وإنت مسؤول عن نفسك، بس ما فيك تكون مسؤول عن ملايين وعشرات الآلاف من نفسياتهم. انت ما فيك تكون مسؤول هن هو كيف بيتفاعل مع الشيء اللي انت عملته، بس فيك تكون مسؤول عن انت شو عم تعمل. فبدنا نسمع كتير، لأنه كل حدا عنده طفولته وعنده كيف طلع وكيف كبر وكيف كل شيء. طبعا بغض النظر انه انا الشيء اللي بيقول لي اياه بيكون مفتاح معين لبعدين انا اروح اتعمق لوصلت لافكاري الخاصة كيف بدي اتعامل مع الانتقادات. واحيانا هي مش انتقادات، احيانا بتكون شيء ما لازم ناخده بعين الاعتبار ابدا، ما لازم نسمعه. لانه حكيت كمان هذا الشيء ب على story، انه في حالة معينة هلا ببلادنا مش كل الناس بتقدر تحول الألم للنجاح. مزبوط. إذا الناس عم تنضب وعم تغلق على حالها مثل ما صار معك بالأول ورجع طلع. إذا أنا بس عم تستسلم قدرت أحول الألم وقصتي لنجاح، مش كل الناس بتقدر. وإذا هدول أولاد بلدي وهدول أولاد منطقتي وهدول أولاد جيلي، وإذا أنا عندي هاي المسؤولية فلازم أتفهم إنه هو عم بيشوف حدا ناجح ومش قادر يحول ألمه غير لكراهية مبدئيا. يمكن بيوم من الأيام يكون حدا كتير مهم بالمجتمع. في كتير اشياء فهمتها وما كان في افهمها لحالي لو ما عندي team كبير بيساعدني وبوجهني. ليه ما بدي اعمل هيك على الكاميرا؟ بيقولوا لي لانه هيك هيك هيك. okay فهمت، اعطوني منطق، بيخاطبوني بلغة المنطق، بس يخاطبوني بلغة المنطق انا بفهم. لهيك وبنفس الوقت ما في اي استراتيجية ممكن تصير ما لا لازم في ما في يكون براتها. شو الاستراتيجية والاغاني اليوم يلي انت عم تغنيها واللي عم بتحضرها والمستقبلية؟ شو بدك؟ شو بدك من إذا وراء بدك وظيفة ال team والاشياء اللي صارت اللي هي ترويض النجاحات، لانه النجاح كان كتير كبير. كيف اثر عليك هالنجاح؟ كتير كبير، فكان بحاجة نمرن كيف بدنا نتعامل مع هذا النجاح. أنا أجيت ناجح، أنا أجيت عامل 70 و80 و90 مليون على أغاني تانية، بس أنا كيف بدي أتعامل مع هذا النجاح ما بعد؟ طب أنا وين بدي أغني أول مرة؟ أنا كيف بدي أخذ هذا القرار؟ أنا شو بعرفني شو يعني تصنيف؟ أنا بعرف إنه بدي أكتب ولحن وغني، بعدين فهمتهم. فإذا بدك كان وظيفة الشركة وأهميتها مش بمرحلة النجاح، إنه أنا أجيت ناجح، هي ما بعد النجاح وهي أخطر. لأنه كيف بدك تضمني استمرارية هذا النجاح؟ النجاح فيك تعلي كتير وبنسقط بسرعة. ف لحد هي اللحظة لما بدنا نكون عم نعمل خطة جديدة، هن بيساعدوني طبعا، لأنه هي شركة كبيرة ونحن عم نحكي عن 60 70 80 90 موظف، ما بعرف كتير كتار، بيكونوا موجودين لحتى يطلعوني بأفضل صورة ممكنة. وأنا بيكون عندي فكرة معينة دائما نتناقش فيها مع بعض، عندهم فكرة معينة دائما نتناقش فيها مع بعض. إذا بدك عندي حب لأنه أنا كون عرفان كل شغلة بشغلي، وكل حدا عم ينحكى معه، وكل شغلة عم بتصير وليش عم بتصير وليه بدنا نعمل هيك هلأ. ما في شي بصير إذا ما بكون أنا رضيان عنه، أو أنا مخططه، أو أنا حاكي فيه، أو لازم أكون أنا جزء منه. أنا بحب مهنتي، بحب كون واقف على رأس العمل مع ال team. الأغاني والكتابة. okay. شو عم تكتب هلأ؟ وين أنت اليوم؟ هلأ قلت لك شغلة بأول القعدة، قلت لك إنه لما المؤدي، فهمت شي جديد، إنه المؤدي أو المطرب هو موهبة من الله، أكيد عنده مسؤولية وهذا شي كتير كبير، بس هي من الله جاي، هو بيوظفها بطريقة صح وبيمرنها بطريقة صح لتخدمه وتخدم المجتمع ممكن. بس لما يكون عندك عمل إبداعي مثل الكتابة والتلحين، هذا إرث، هذا بيعيش، هذا يمكن بيوم من الأيام يورثه أولادي. أكيد هاي بصمة الحياة. ففهمت إنه بلشت صراحة أنا بحاجة ثقافات جديدة وإشياء جديدة ومعلومات جديدة لأرجع صيغة بأغاني. فطلبت من الشركة إنه أنا بحاجة break، أنا بدي أختفي. أنا قلت لهم نفس الشيء، يي أنت بعزك. قلت لهم لأنه إذا ما اختفيت وما انعزلت وما شكلت أو طورت من هويتي الموسيقية ما في اتطور، وحاستنفذ وأخلص بسرعة. وأنا مثل أي كاتب، مثل أي ملحن، مثل أي موزع، ومثل أي عمل إبداعي في أخلص. أنا طاقة، فلازم هي الطاقة تنشحن، تنشحن بلغات جديدة، تنشحن بمعلومات، تنشحن بكتب، تنشحن بكتير أشياء. أنا بحاجة تنعزل. فهلا عم نرسمها إنه أنا ما بدي أظهر إعلاميا كتير، أماكن معينة كتير وفي هدف من وراها. ما بدي غني كتير، أطلع حفلات كتير، بس عندي هالكم حفلات هدول لهالموسم حنخلصهم. ما بدي نزل أغاني كتير، لأنه تعرفي النجاح سيف ذو حدين. لأنه لما بنكون بعصر ال social media أحيانا بفهم ليه بعض الأشخاص بيستفزوا من نجاحي، لأنه فيه جزء منه مستفز، ما بيطلع لهم بكل مكان. إنه بتفتحي فيسبوك تلاقي الشامي، بتفتحي تيك توك تلاقي الشامي. بتعرفي هذا الشيء شو بيعمل؟ مثل الفلسفة اللي بقولها عن الأم والابن. بتشوفي ابنك كل يوم، الأم بتشوف ابنها كل يوم، نزاكب بالزبالة. بتكون بتحبه وكل شيء، بس روق، تعودت عليه. يغيب شهر، بتكون معاملة كتير مختلفة، وبتكون عم تقدره أكتر وتحترمه وتدير بال عليه وتقوم تطبخ له اللي بتحبه، لأنه مشتاقت له كتير. مثل بيكون مسافر، الولد بيكون مسافر وبيرجع. صح. لهيك الجمهور مثل الابن الغالي، بدك تخليه يشتاق لك. ما بتخاف ينسوك؟ بعتقد اني تركت، كمان من يومين كنت عم بحكي فيه، بعتقد اني تركت بصمة كافية وكتير كافية. لكن أنا قصتي أكبر بكتير من فنان، لأنه أنا بعتقد إنه بعد عزلة فنية دامت سنين على سوريا، أنا شاب جديد من هاي البلد كسرتها. أبدا مو بالساهل حينسوني. وقفت على مسرح للتكريم وذكرت اسم بلدي وذكرت جيلي هذا الشيء صعب، صعب بسهولة ينتسى أبدا. لأنه فكرة ال brand أو فكرة الاسم اللي بينبنى صح، هي ليه الواحد بيهتم بال brand تبعه، بيهتم باسمه؟ لأنه فعليا الفن بينتسى، بس الاسم بيحميه للشخص. لما بمرحلة من المراحل يجف الألم وتجف الموهبة وبيخونني الصوت، بس اسمي ما حيخونني. واسم الشامي اليوم لامع، مش لأنه مشهور، لأنه في عنده قصة، لأنه ما في حدا بيعرف الشامي ما بيعرف جزء من قصته، ما بيعرف حدا الشامي ما بيعرف جزء من أنه هو عنده أزمة انتماء أو عنده رحلة لجوء وانتصر عليها وجمع أهله ببلد واحد. أنا عندي رسالة، عندي قصة عم بحكيها، وهي القصة ما بتنتسى. نورش. وهي القصة بتعطي أمل للناس. صح. والناس ما بتنسى مين أعطاها أمل، واللي عم بعطيهم أمل هدول جيل جديد، هدول صعب كتير ينسوا، هدول أنا حكبر معهم وحيكبروا معي. إن أنت عندك هدف أكيد غير الغنى والكتابة، إنك تعطي هالأمل وتعطي هالرسالة وهالخبرة وهالقصة الحياة للناس كمان. أكيد. الشهرة اللي وصلت لها بتخوفك، لأنه فيها كمان الشهرة فيها مثل ما أنت عم تقولوا سيف ذو حدين، يعني في ناس بتحبك وفي كمان ناس بغاروا، في ناس يمكن بيحقدوا، وفي ناس بدهم يأذوا. كيف تتعامل مع هالشي وبهالعمر الصغير؟ يعني هذا الشيء منه هين. وال social media كمان شيء منه هين، مثل ما قلت بتطلع تيك توك ويوتيوب وين ما كان انت موجود مع هالارقام الكبيره. لا يخفى. كمان وصلت على Joy Award، عم توصل على العالميه، عم توصل على ارقام عالميه، يعني كل هالمواضيع موجودة بحياتك، عم بتكون صرت موجود بالمهرجانات المعروفة عربيا، خليجيا، عالميا، أرقامك عم تضرب أكتر من international فنانين كمان. كنت قاعد أنا ورفيقي من يومين، وكنت أنا العاشر عالميا، صرت عالميا، فكنت عم نحكي، فحكالي بنبرة استهزائية إنه ليك أنت كل شي عامله، ليكك مرمي بالبيت، من محبته، مش إنه شيء، بس إنه ليكك مرمي بالبيت. صفنت كتير بهذا الموضوع، إنه أنا ليه عم بعمل كل هذا الشيء إذا نهايتي بالبيت؟ فعليا بصير في قيود، في قيود مجتمعية. مرمي بالبيت قصدك انه منك قادر كثير تظهر وهيك؟ لانك مش كتير. الحمد لله هي نعمة، بس أنا عن جد ما بقى قادر انوجد بأي مكان عام، لا هون ولا بكل البلاد المجاورة لإلي. يعني حتى إذا بدي أسافر لبلد مجاور ما بتنحل مشكلتي. ففهمت إنه لازم يكون في ترجع علاقتي أنا والبيت قوية، العلاقة القديمة. ونفسي طويل مع الوحدة أنا. فهلأ رجعت. فكنت بفكر إنه أنا عامل كل هدول لأكون قاعد بالبيت، وفهمت إنه في ضريبة، في ضريبة لأي شيء. صاحبك عم بيقول لك إنه ليك أنت وين قاعد بالبيت وما عم تقدر تظهر. دايما هذا الشيء الواحد بحسه إنه إذا نحن ناس معروفين ظهرنا، صعبة، لأنه كيف بدنا نكون، شو بدنا نكون، كيف بدنا نتعاطى. وخصوصي أنت يلي بتحب عبر ال social media تتعاطى مع الناس، بس قد إيه هذا الشيء صعب يعني بحياة الشاب إنه بصير في مسؤولية أكبر. بتعرفي أعطيكي مثال صغير. أنا عندي مشكلة صحية صغيرة ما، بس من آثار العملية إنه أنا ما باكل كتير، فهذا المو أكل كتير بيعمل هبوط بالسكر. هبوط بالسكر شو بيعمل؟ أول شغلة بيضربها هبوط السكر هو بينزلك المزاج. فأنا هابط سكري فرضا وقاعد بالسيارة، بخاف نزل شباك السيارة لأنه ما بعرف إذا أنا بحبه، بس ما بعرف إذا وشي وملامحي وتعابيري أنا هلأ تعبان حيساعدني إني أتعامل معهم. كتير صعب إنه الإنسان يكون دائما جاهز يتعامل مع ناس بيحبوه. هو دائما جاهز يتعامل مع كل الناس، بس ناس بيحبوه هذا الشيء كتير صعب، لأنه هو بيكون شايفك أقرب للمثالية، بيكون شايفك شخص دائما مبتسم مثل المسرح ومثل ال story، مثل وبتحكي بطريقة معينة. إذا شاف أي شيء ما يفهمك غلط، حتنعكس نظرته، حيبطل، يمكن ما بعرف إذا حيبطل يحبني، بس حينفقس هو، حيقول إنه لا ما كنت متخيله هيك. وأنا صارت معي مع فنانين المفضلين بالنسبة لإلي، إنه إذا بدي أقابل فنان، إذا كان غير مثل ما أنا مالي متعود، حقول إنه رح انفقس، حانفقس، رح آخذ صورة غير عنه. صح. بالمقابل كمان إذا شفته مثل ما أنا بعرفه كتير بنبسط وبتعلق فيه أكتر. يعني هيدي لهيك بدي أكون دائما جاهز وحريص على كل يعني هيدي مسؤولية بتصير وصعبة. صح. وبتأثر على حياة كل شخص. عم تأثر، بس الحمد لله عم نقدر نتعامل معه. بس ليش الإنسان المشهور ما فيه يعيش بحياة طبيعية محترمة ضمن حدود؟ يعني ليش عنا هيدي النظرة إنه واحد فيه ينزل، حقه ينزل على المطعم ياكل، حقه يظهر ينقي كتاب، حقه مش إنه بس أونلاين يعمل إنه أول شيء إذا هو عارف كيف يكون شخصيته وهو حاله. أنا الحمد لله كتير محبوب، بس ومع هيك الشخصية العامة مش دائما أمان يكون عم يتحرك بمكان هو كتير معروف فيه. هاي نقطة كتير مهمة. النقطة الثانية إنه في، ما بعرف كيف بدها تتفسر، بس فهمت شغلة، علم منه شيء عادي، إنه الفنان ما في ينوجد بالأماكن العادية لأنه بيفقد بريئه. يعني أنا قاعد بكافيه معينة عادية وأنا كتير بحبه عبالي، بس صعبة، صعبة تتفسر. يعني ما في واحد يقول نياله. لا لا أكيد لا، لأنه الضغوطات الضغوطات الاجتماعية اللي بتجي من وراها ما فيك تسيطري عليها، ما فيك، فبتصيري بتلحقي الأأمن. شو الأضمن والأأمن؟ هو الانعزال أكتر. بحب من وقت للتاني أطلع أشوف الناس، أنا يلا عبالي أنزل وأتفتل وأشوف الناس وأتصور معهم وهيك، بس إيه قد إيه بدها تكون هي كتيرة، وقد إيه هذا الشيء مريح. يعني خلينا نحكي من الجانب الثاني، قد ايه انا اجت لعندي امي من كم يوم لهون زياره على البلد، وكان على عبالي بدي انوجد انا وياها باماكن عامه، بس بطبيعه الحال اذا انا موجود بتنفتح الكاميرا قبل ما ينقال لي مرحبا، وانا ما بدي اهلي يطلعوا على الاعلام او على ال social media، فاجت امي وقعدنا انا وياها بالبيت. قديش اليوم هي مفتخره فيك؟ بحس انه اهلي بيحترموني كانسان اكثر من فكره ابنهم، لانه ما في وعد وعدتهم اياه بحياتي وما لبيته. حلو. ما في وعد ما وفيته كلهم. وهذا الشيء خلاني احترم انا حالي واهلي يحترموا شخصي قبل ما اني اكون بس اهل وابن. علاقتي انا واهلي فيها يعني فيها شوي احيانا تنحط على مشاعر الابن والاهل على جنب، وبيكون عم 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 بيتوجه لي احترام لشخصي على اللي انا عملته، على تجربتي. وهذا الشيء كتير بيعني لي، لانه بينعطى حب للابن مهما كانت ظروفه، مهما كان حالته. بس انه تنعزل هاي المشاعر وينعطى لشخصي وتقدير لشخصي، هذا الشيء كتير بيعني لي. أكيد أخوتك لكل واحد بشقفة من هالعالم مبسوطين ومفتخرين فيك. شو كنت تتمنى لو عمر هون؟ بتعرفي أكتر شي كنت متمني لعمر إنه يشوف فترة حلوة بحياته، يعني ما شافها. الحرب السورية وشافها دغري هو صغير، وطلع برا لجأ ومات لاجئ. بتعرف شو يعني الإنسان يموت لاجئ؟ واندفن بتربة لاجئين. ممنوع أخي كان يندفن بالتربة اللي نحن بدنا إياها. هاد الشي كتير عنالي، لأنه هو لاجئ فبيندفن بترب معينة كتير بعيدة عن المدينة. بتعرفي هلأ إنه نحن ممنوع نرجع لتركيا وأخي مدفون هنيك. فصار عندي عقدة ما بيهمني وين أعيش، بدي أرجع على البلد لأنه بيهمني وين موت. ولو بدي اشتري قبر بسوريا لحتى بس كون أنا ضامن وين بدي موت، مش مهم بقى وين بدي أعيش. فأخي علمني كتير، وبزعل كتير إنه ما عاش سنه وما عاش حياته، وكان هو ولد استثنائي، هو ولد مميز، مش بس لأنه أخي، كان مثل الملاك وكتير ذكي وبيحترم الظروف اللي عم يمر فيها أكتر مني، أنا الأكبر منه. أنا كنت إنسان متطلب ونقاء، هو كان كتير يحترم الشي اللي عم نمر فيه. عمره 7 سنين. حكيت بتمنى له يعيش حياة طبيعية. هلأ نحن ارتاحت أمورنا وكلياتنا مرتاحين الحمد لله. فإذا كنت بتمنى شي إنه يكون هو موجود هون ويشوف كيف قدرت انقل حياتنا، عملتها. أكيد هو من فوق ملاك بالسما. شو طالع بالك تكتب اليوم؟ اليوم اكتب عن حالي العادة. اكتب عن، بصراحة عم بكتب هلأ شي كنت يعني من يومين عن الرحلة اللي أنا فيها، بس بطريقتي المعتادة، مش هالقد شفافة، بدهم يقروها صح. وقد ايه صعب، وقد ايه مسؤولية، وقد ايه انه يكون عبالك تكوني قريبة منهم أكتر من هيك. وعن جد بيكون جاي عبالي أكون قريب من جمهوري والناس اللي بتحبني أكتر من هيك، بس صعب لأنه بدك تنتبهي من أي شي عم تعمليه، لأنه أنت أي شي بتعمليه بصير رأي عام. بتعرفي قد ايه صعب هذا الشي؟ كتير صعب. تصيري بتخافي أصور إنه أنا بالمسبح بس ما في ناس عم بتموت بالسنغال، لا ممكن يتضايقوا مني. صح. بس أنا عمري 22 سنة. بس هذا العالم وهيدا الحياة، وبهالعالم وبهالحياة وبهالكرة كل يوم في مصيبة، وكلنا مرقنا بمصايب، وبذات الوقت كلنا ناس، وإذا ما عشنا وما تنفسنا وما كفينا وما كنا إنسان ما فينا نكفي ونعطي ونترك بصمة كل واحد وين هو. ما فيك تضل تفكر هيك، لأنه بالآخر بتتعب كتير، وانت عملت شيء ولازم تكون هالمثل لهالأشخاص اللي هن عن جد بحبوك، وتعطيهم انه انت انسان، وهذا الانسان بيكون حاله مثل ما قلت، وبيقرا وبيشتغل على حاله وبيدرس وبيتعلم، وما بيكون مستحي من وضعه ان كان ببيته او بحياته. هيدي الحياة. صح. فالواحد كمان هذا الشيء مهم، يمكن لازم تكتبه وتغنيه. قديش عم تخلي الناس تتأقلم مع الكلام اللي عم بتغنيه وتفهمه أكتر وأكتر؟ كيف عم بتخليهم يتمرنوا على هذا الشيء؟ بتعرفي هو فخ، موسيقتي فخ، ما حتفهميها أول مرة، وأنا بقدر أبصم لك ويجزم لك إنه ما في حدا سمع صبرا مثلا أول مرة وقدر يحبها. لا لا، فاتوا كلهم وصاروا يقروا الكلمات. مستحيل. بس هي فخ، أنت حتسمعيها أول مرة فينتابك الفضول، بدك تفهميها، وإذا فهمتيها هذا الفخ، ما بقى فيك توقفي عن تسمعيها. فخ اللقط والجذب. وأنا هذا الشيء اللي عم بعمله، يعني بصبرا أو بيا يا العين أو بخدني أو بوين أو بهي الأغاني الأخيرة، دائما في مكان مثير للفضول وللشك، فبدن يبحثوا عنه. بس يبحثوا عنه إنه مثلا بيشغلوني عيونك يا عيوني، بيرسموني إقلامك، بحكيكي موسيقى يا دقيقة كنا سنة قدامك. هيك غريبة، بس هن إذا بيرجعوا لورا بالقصة بيعرفوا إنه أنا ال ex تبعي أو اللي أنا بغني لها دائما كانت رسامة. منيحة. في تبعية، في تبعية بموسيقتي، لأنه أنا نفس الشخص اللي عم بكتب، فعم بكتب عن حالي. انتوا عم بتشوفوا كل مرة الجزء الثاني من القصة. فلأنه هي رسامة فعم بقول لها بيشغلوني عيونك يا عيوني وبيرسموني إقلامك. هي رسامة. فلما عرفوا إنه شو ذكي، اجتهم هي فهمنا. يعني أنت عم تكتب كتاب إذا بدك. إيه، لأنه إذا بتسمعي من يلي دار لإلا ل وحتى اللي انحذفوا إذا بيرجعوا ينوجدوا بيوم من الأيام، حتسمعي تسلسل أحداث من أول حدث خطير صار معي بحياتي اللي هو وفاة أخي انكتب، لهي اللحظة ما في حدث خطير صار بحياتي مش مكتوب وموجود. كل شيء. إذا بكون في مشاكل، وصار في مشاكل عائلية، أنا كاتب غنية وموجودة، بكتب كل شيء بيخطر على بالي وبلحنه. فهي أنا، أنتو عم تقروا عن طريق موسيقى حياة شخص، شو عم بيفكر وكيف عم بيفكر وشو كيف تعامل مع هذا الموضوع وكيف يتعامل مع الحب، إنه بيشعل حرب لعيونه، وشو شخصيته. أنتو بتعرفوني من موسيقتي، ما أنا نفس الشخص اللي عم بكتب ولحن. التلحين هو الجزء الثاني من القصة، كيف عم لحنها، شو بنعومة، بشراسة، شو المشاعر اللي عم وصلكم إياها. ها الموسيقتي أنا ما فيها إيدين عم تدخل، أنا كلها عم بعملها. فهذا الشيء مثير للفضول، لهيك بيتعلقوا بشخصي، لهيك بصيروا بفوتوا بيسألوني أسئلة شخصية بدهم يعرفوها، لأنه سمعوا باللي دار في شوي جراءة بالكلمات، إنه بعرف وجعك والضيق، أنا عبود شو نسيت، بعرف تفاصيلك كلها، بعرف كم شامة بجسمك والطيب. شو عم تحاول تقلنا؟ رح قلك عن اللي دار لأثبت انكن وليدات، استحكمك الواطي وعرق الشرقي فورا بان. شو هالجراءة هي؟ بس فهم شو ما وراء الكلمات، حتعرف انه انا عم بحكي قصة بنت تركتني وراحت لشخص تاني، وانا عم واجهها وقول لها انه انا بتحداكي، وبعد فترة حيبين انه هو شرقي وشرقي اكثر مني وحيتعبك بمخه. طلع معك حق. طلع معي حق. شو بتتذكر هيك من كل اللي عم بيصير معك؟ شو هيك في قصص مهضومة صعبة، مواقف تنحط فيها، أو هيك حدا يمكن بيأثر فيك قال لك شي كلمة، شو هيك بيجي على راسك؟ أنا عموما أكتر شخصين هلأ مؤثرين بحياتي هو أبي وغسان شرطوني. وتقريبا أنا شخص منصت دائما، فلما بقعد معهم بكون قاعد بقعدة ساعتين وثلاثة وأيا كانت، يمكن تطلع مني 4 أو 5 كلمات إذا أنا بس عم بسمع. ف كل شي عم باخده، أو تجاربي هلا على جميع الأصعدة، تجاربي اليومية أو بأحاديثي أو على ال social media أو إعلاميا أو كل شي عم، فأنا الأكيد إني عم بتشبع وعم بفهمه، عم بتعلم. أنا عم بنتبه على حالي إنه يوم عن يوم وكل يوم عم بيتغير شي فيني. وقت كنت ب Joy Award كان تيم حسن حدك عم يحكيك، صح؟ صح. كان عم ينصحك. قديش بتأثر إنه كمان في هالفنانين الكبار اللي عملوا طريقهم وهيك عم بيدعموك وعم بيحكوك؟ ما عم لك منيح إني ما بفهم. لأنه فكرة إنه الأسماء يلي مثل الأستاذ تيم حسن أو السنديانة منى واصف وكل هدول الشخصيات يلي أنا بحبهم من أنا وصغير وبيأثروا فيي لما يكونوا موجودين. بتعرفي فكرة Joy Awards مستحيل تموت بحياتها، لأنه كل الفنانين بيحلموا أو يطلعوا على مسرح مش غرورا، لأنه بس تنحكى حتنفهم بطريقة مشربكة. بس بتعرفي شو يعني إنه أنا بدي أطلع أول مرة على مسرح بس ما يكون جمهوري قدامي، يكون أهم المؤثرين والفنانين اللي موجودين يمكن بالمنطقة كلياتها والوطن العربي كلياته عم يطلعوا فيه، ولما أخلص كلمتي تكوني عم تطلعي فيهم هن عم بصفقولك. بتعرفي قديش هذا الشي كبير لأي إنسان؟ بعرف. وأنا كنت عم بتطلع، وإذا بتنتبهي بالفيديو عيوني كانت عم تعمل هيك، أنا عم بحكي بس لا is it for real، بس عم بتطلع إنه عاصي الحلاني مبتسم على الأستاذ راغب علامة، تيم حسن، محفوظ الألقاب طبعا، أهم الأسماء، كل الناس اللي ممكن يكونوا مؤثرين بالمنطقة كلياتهم موجودين، وأنا عم بلقي كلمتي أول مسرح بحياتي. هذا الشيء مستحيل ينتسى، ما فيني انساه للأبد. لما يجي ولد من أولادي يقول لي وين أول مسرح طلعت فيه بحياتك، لازم يقول wow. هاي مسؤولية. أكيد مسؤولية، إن شاء الله نكون قدها. إن شاء الله رح تكون. بفتكر هي الحياة اللي عملتك اللي رح تخليك تقدر تكفي هيك. دايما في فقرة هيك، في سؤال من ChatGPT، أنت قديش أصحاب مع ChatGPT؟ يعني بوحدتك أيام بتقعد تتسلى معه أو ما كتير؟ يعني بلا. رح ياخد محلك شي نهار أو لك؟ لا ما بحس. على كل حال ما في يعيش اللي عشته، مش رح يحسوا. لا ما بحس. بيسألك كيف أثر التراث الشامي والثقافة السورية على أعمالك الفنية، وهل هناك رموز أو عناصر محددة تحرص على تضمينها في أعمالك؟ شو هو؟ إذا أثر التراث السوري والثقافة السورية على أعمالك الفنية، وهل هناك رموز أو عناصر محددة بتحرص إنه تضمنها بأعمالك؟ أكيد. دائما الغنية قبل ما يتقرر إنه تتأطلق، لازم إذا بدك تكون فهمان لوين تتوجه. يعني هاي الغنية لهذا المجتمع، هاي الغنية لهذا المجتمع. فليش انصبت بهذا المجتمع؟ لأنه بعرف إنه الحس بيحبوا يا الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، هي الرجولة والقوة والتمرد بالصوت بحبوها. فهي أكيد في روح المنطقة فيه وموسيقتي موجودة. ChatGPT عم يسألك سؤال أنا كنت رح أسألك إياه، أنت وعم بتخبرني عن غنية وما عاد سألتك إياه. هل سبق أن أثرت تجاربك العاطفية على مسارك الفني أو الأعمال اللي بتقدمها؟ أكيد. هلا على الأعمال خبرتني. أكيد، وعلى حياتي أكيد، على كل شيء أكيد. كانت تجربة علمتني كثير. هذا خبرتنا كل القصة، مش رح أرجع أسألك إياه. ما هي أكبر التحديات التي واجهتها كفنان سوري في الوقت الحالي وكيف تجاوزتها؟ هو أصعب شيء بالعالم إنك تكون فنان وسوري لأنه كل العالم بتعمل فن لجمهور واحد إلا الفنان السوري. التعامل مع الشأن العام السوري، التعامل مع سوريا، والوضع الراهن لوضعنا نحن كسوريين، وكل شيء بخص وضع سوريا، المنطقة كلها، شيء كتير صعب. وبحمد الله إني قادر أكسب قدر الإمكان من قلوب أولاد بلدي وأولاد المنطقة كلها وجيلي. أكيد. عم تشرب قهوة حلوة أو مرة؟ حلوة شوي. والحياة هلأ خبرتني عن كل مرورتها، بس كيف تتعامل بالحياة الحلوة والمرة وصعوباتها وطلعاتها ونزلاتها؟ بحس الحياة حلوة، بس في تجارب معينة إذا ما مرقنا فيها بحياتها حتصير حلوة. إذا ما تعلمنا كيف نرضى، إذا ما تعلمنا كيف نقوى، إذا ما تعلمنا كيف نصبر. بس لأقول إنه تعلمنا هاي وتعلمنا هاي وتعلمنا هاي بدها تكون بشعة، بس لما نتعلمهم لهدول، لهيك بيقولوا إنه عمر النضج أو بعمر معين بصير الإنسان سعيد بحياته. ليه؟ شو فرق؟ بس الفرق إنه هو مضى وقت بعمره وتعلم فيه، تعلم يتعامل مع هاي المشاعر. فالفكرة بالحياة إنه أكيد بيوم من الأيام حتكون حلوة، بس دايما بقول إنه مش هذا الوقت اللي الحياة تكون حلوة، هذا الوقت اللي نحن نكون عم نتعلم، عم نشتغل، عم نجرب، عم نسعى، عم نسافر، عم نعمل كتير اشياء بكير لحتى تكون الحياة حلوة. بس أكيد في جزء منها كتير حلو، بس تنبنى العيلة، تكون عيلة لطيفة وحلوة، وبس نكون أسسنا أساس اجتماعي حلو، ثقافي حلو بالحياة، أكيد بتصير حلوة الحياة. قديش الواحد اللي عمره 22 سنة، صار لي ساعة بحكي أنا وياك، يعني في عمق وفي نضوج. قديش هالحياة وهاللجوء عمل هالنضوج وهالمسؤولية وهالعمق بحياتك؟ قديش هذا تقل وغنى بذات الوقت للشخص؟ وين بده يتفجروا كلهم؟ بالفن، بالفن كلياتهم. ما قلت لك كل التجارب اللي ذكرتي لي إياها بأول حلقة، قلت لك هن اللي خلقوا الشامي وشكلوا الشامي، وكل التجارب اللي حابة عم عايشها وعم بتعلم منها هي ما حتعمل شيء قد ما هي حتقوي الشامي ومشروع الشامي. بعد 10 و20 سنة رح تضل محافظ على هالشي؟ بتمنى. وعلى هالمبادئ. أنا بحب مهنتي. وعلى هالنضج. أنا بحب مهنتي وبحب شغلي وبحب حالي وبحترم حالي، وأي إنسان عنده هاي الصفات حيقدر يحافظ على الأشياء الحلوة اللي بحياته. رح تقدر تحافظ ما يصير في غرور وما يصير في كل هالأمور؟ ما بعتقد بحياتي ممكن نغر، يعني ما بحس إنه لو بدها تصير كان صارت أنا وأولتي. ورح تضل قادر تكفي بهالنضوج وبهالعمق؟ بتمنى. النفس أمارة بالسوء، بس عم نقدر نروضها. شو بده يغير هيك الشامي إذا بيمسك هيك عصا سحرية؟ شو بده يغير؟ عصا سحرية بده يكتبهم بغنية، شو بده يغير؟ ولا شيء، ما عبالي غير ولا شيء صدقا. فكرت بالموضوع لأنه كل شيء صار بحياتي خلاني هون وأنا ممنون وين أنا، وبالعالم وباللي عم بيصير حوالينا. يا ريت كانت بتوقف كل الحروب وكل الدم وكل الاشياء اللي عم بتصير، وبتعز بنفسي لما أكون أنا بفترتي الذهبية بالحفلات وبالحياة وبمهنتي، وبيكون الناس حوالي عم تعاني من حروب وأزمات معينة. هذا الشيء بنضل نتمناه من بداية الخلق لنهاية الخلق، إنه توقف الحروب ويوقف الدم بالحياة، لأنه بكل حالاته بشع ومش حلو. إن شاء الله نتمنى. رح ناخد صورة. نايموني. بتضل هيك رايق دايما؟ قد مهم الرواق بالحياة والواحد يقدر يكون under control؟ هذا تعلمته. قديش مهم الواحد يتعلمه؟ إذا ما تعلم الرواق ومضطر يحمل مسؤوليات كثير ما بيكفي، بتخونه أعصابه وصحته. صح. لازم يكون قادر يمتص كل الاشياء اللي حواليه بهدوء وبرواق وياخد نفس، لأنه الأماكن المهمة بالدنيا ما بتحمل ضعفة وناس شفافين كتير وبيتأثروا من كل شيء. لازم يمتن الإنسان يقوى. صح، أنا معك. قديش اليوم بس فرجيك صورتك قديشك راضي عن حالك؟ بحبني صدقا، بحبني، وكتير مبسوط بكيف غيرت من حالي على الصعيد الخارجي وعلى الصعيد الداخلي، لأنه ما في شيء إجا بالسهل. صح، ولا أي شيء إجا بالسهل. لهيك لا بدي غير شيء ولا بقى بدي غير شيء من، يعني قصدي من الاشياء اللي اساسيه جذريه فيني. اكيد بسعى اطور حالي وسقف حالي دائما، بس انا قلبي وكيف فكر بعاطفتي وهيك ما بحياتي بدي يتغير. بحب حالي مثل ما انا. حلو. انا بدي اتشكرك ورح اطلب منك انت تنهي على طريقتك الحلقه. Okay. البودكاست. بتمنى للأبد إنه لما يكون أي حدا حواليكم عم بشتت أفكاركم عن أنتو شو حابين تكونوا أو شو حابين تصيروا بالحياة، تسمعوا دائما لحالكم وتكونوا أنتو عارفانين شو بدكم، لأنه ما في صدق بالدنيا قد صدق النفس. وتضلكم بخير، حب وحنان. شكرا حبيبتي.